السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهاردة هعمل لكم حتة غرزة جميلة جدا، حلوة قوي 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 كمان. غرزة راقية بمعنى كلمة راقية، غرزة رقيقة كده وشكلها جميل قوي وبسيطة جدا، وان شاء الله المبتدئين يقدروا برضو يشتغلوها معانا عشان هي سهلة خالص وبسيطة. وان شاء الله معايا بسهل لكم كل الشغل. هنشتغل مضاعفات العدد 4. هشتغل معاكم بإبرة 3، هشتغل معاكم بخيط هيمالايا. طبعا انتوا نوع الخيط ده انتوا بتتحكموا فيه، وكمان الإبرة. تمام، هشتغل مضاعفات العدد 4. آه يعني هعمل معاكم حوالي 24 غرزة بالظبط. ان شاء الله هنشتغل 24 غرزة. هخلص الغرز بتاعتي وهرجع لكم. طبعا بعد ما خلصت الغرز بتاعتي انا عديت اول 4 سلاسل، وجيت داخله في الغرزه الرابعه. عملت ايه يا حبايب قلبي؟ اشتغلت فيها 4 عمود بلفه زي ما انتوا شايفين بالظبط كده. وبعد كده جيت واخده لفه على الابره وعدى سلسله 2 3، وبرضو هدخل في الرابعه هشتغل فيها 4 عمود بلفه. تمام، يبقى انا بعمل ايه؟ بعد 4 سلاسل، بدخل في الرابعة اشتغل فيها. طبعا اول غرزة بشتغل 3 جنب جنب ال3 سلاسل. تمام، يبقوا معايا 4 عمود بلفة. وبعد كده هرجع اعد تاني 1 2 3، وبدخل في الرابعة اشتغل فيها 4 عمود بلفة. يبقى انا الصف بتاعي كله هيكون بنفس الطريقة دي، اللي هو اول صف. هخلص اول صف حبايب قلبي وهرجع لكم. طيب يا حبايب قلبي، عايزه اقول لكم على حاجه. طبعا احنا عشان العدد بتاعنا تمام زي الفل مظبوط، بنوصل لاخر 4 سلاسل بيكونوا 4 معايا، مش بيكونوا ناقصين ولا بيكونوا زايدين. بدخل في الغرزه الاخيره وبرضو بعمل فيها ايه؟ بعمل فيها 4 عمود بلفه. تمام، عشان ابدا اشكل الغرزه بتاعتي ارتفع ال3 سلاسل والف الشغل بتاعي. تمام، عشان ارجع اشكل الغرزه بتاعتي هرتفع ال3 سلاسل وارجع الف الشغل بتاعي. عشان ابدا اشكل الغرزة بعمل ايه؟ شايفين الفراغ اللي بين 4 عمود الاولانيين و4 عمود التانيين؟ هعمل ايه؟ بشتغل جواه. آه باخد 5 لفات كده، بعد يعني ادخل جوه الفراغ واخد لفة لغاية لما يبقوا معايا 5 لفات على الابرة. ال5 لفات الاولانيين
بقفلهم بايه، بقفلهم بغرزة نص عمود، وبرجع ال5 لفات اللي هما التانيين في نفس الفراغ الاولاني مش بقفلهم، برجع داخلة على طول في الفراغ اللي من بعده برضو اعمل فيه 5 لفات على الابرة. كده هيبقوا معايا 10 لفات، باخد لفة وبخرج بين ال10 كلهم، بكون ضمهم على بعض كده، واخد لفة واجي طالعة عاملة غرزة نص عمود. تمام، هنا في يعني بعمل ايه، بعمل غرزة نص عمود وبرجع ادخل في نفس الفراغ اعمل تاني يا حبايب قلبي 5 لفات على الابرة. نعدهم مع بعض بالراحة لو انتوا هتتلخبطوا. تمام، بعد ما بعمل 5 لفات ما بخرجش منهم، لا باجي داخلة في اللفة اللي من بعدها في الفراغ اللي من بعده اعمل كمان 5 لفات، هيبقوا معايا 10 لفات هلزقهم في بعض. لزقهم ازاي، هاخد لفة واخرج منهم واجي واخدة لفة على الابرة خارجة منهم كده، واجي عاملة من جنبها على طول غرزة ايه، غرزة نص عمود. تمام، عشان افصل ما بين ال5 لفات التانيين واخواتهم. تمام، وهكذا لحد ما اخلص الصف ده يا حبيب قلبي، اخلص الصف وارجع لكم. طيب حبايبي، هنا ده شكل الصف الاول بعد ما خلصت الغرزة بتاعتي. طبعا بننهيها طبعا بعمود بلفة، وبرده بنبتدي الصف الجديد بعمود ب3 سلاسل. تمام، يعني يعتبر عمود بلفة معايا. هاجي بقى عشان ارجع اشكل الصف اللي هو عبارة عن 4 عمود بلفة، اسيب تحتهم 4 سلاسل وادخل في يعني اسيب 3 سلاسل وادخل في الرابعة اشتغل تاني عمود بلفة. بعمل ايه، باجي بعد اول 3 سلاسل عملتهم جنب اول فراغ صغنن هيقابلني هشتغل فيه كمان 3 عمود بلفة. بشتغل فين بقى يا حبايب قلبي، ال4 عمود بلفة التانيين زي ما انتوا شايفين بالظبط كده، ما بين ال5 لفات واختها ال5 لفات التانية اللي هم يعتبروا ال10 اللي بنخرج منهم مرة واحدة. اهو اهو بنفس الطريقة دي اشتغل فيها ايه، اشتغل فيها ال4 عمود بلفة. بشتغلهم فين، بشتغلهم ما بين ال5 لفات واختهم ال5 لفات اللي هم ال10 اللي انا بخرج منهم مرة واحدة. تمام، هشتغل بنفس الطريقة اهو، بوريكم المكان بالظبط عشان ما تتلخبطوش. لو لسه مبتدئين بشتغل هنا وباجي في الاخر كمان هرتفع برضو العمود بتاعي، هخلص وارجع لكم. هنا خلاص خلصت الصف زي ما قلتلكوا، هبدأ بقى ان انا اشكل الغرزة تاني. هرجع ارتفع 3 سلاسل والف الشغل بتاعي، وهاجي في الفراغ الاولاني اللي هيقابلني ده هشتغل فيه 5 لفات، واعمل بعدها غرزة نص عمود، وارجع اوصل 5 لفات ب5 لفات.
هيبقوا 10 لفات، اخرج منهم مرة واحدة زي ما بقولكوا كده بالظبط. يعني ما شاء الله غرزة واضحة خالص، مش عايزة اي شرح، شرحة نفسها والله يا حبايب قلبي. اتمنى يا رب الغرزة تعجبكوا وتنول اعجابكوا، وتعبي ما يروحش على الفاضي. ما تنسوش بقى تصلوا على النبي في كومنتات، وتفعلوا زر الاشتراك عشان يوصلكوا كل جديد من القناة بتاعتي. خليكم معايا لنهاية الغرزة عشان تشوفوا شكلها هيبقى عامل ازاي. هنا خلاص وصلت لنهاية الغرزة، ما شاء الله جميلة ازاي. هنقول ايه بقى، الغرزة دي بتنفع معانا في شغل الكوفيات وفي شغل الشنط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.